هاد المرة ماشي فيلم بوليسي، إنما هاد القصة واقعية وقعت في نيفرا. قصة ممرضة شابة طيبة كتخدم بكل تفاني والسنين من العطاء تنتهي حياتها بطريقة بشعة وغادرة على يد شخص من المفروض أنه يكون أول من يحميها. البداية كانت نهار الحد 6 أبريل 2025. تم اكتشاف جثة فاطمة اللي هي ممرضة في مستشفى في خنيفرة داخل دارها، والناس ظنوا في الأول أنها ماتت في اختناق بسبب سخان ديال الماء، لكن شي حاجة ما كانش مفهومة. اللي بلغ على الوفاة ماشي شي شخص عادي، بل كان خطيبها واللي هو مقدم شرطة. حاول يقنع العائلة بأنها توفات في اختناق غاز، وحتى أنه حضر الجنازة في دوار كاف نسور وكان باغي يدفنها بسرعة بلا تشريح وبلا تحقيق. لكن النيابة العامة والتعاون مع الشرطة القضائية قررت تفتح تحقيق، ومن بعد التشريح الطبي جاءت المفاجأة الصادمة. التقرير الطبي اللي كشف أن فاطمة ماشي ماتت في اختناق عادي، إنما كان عندها آثار عنف جسدي قبل الوفاة، وكان واضح أن شي شخص كان باغي يخفي الحقيقة قبل ما يدفن الجثة. انطلقت التحقيقات واكتشفوا أن اللي كان آخر واحد مع الضحية هو نفسه خطيب الشرطة اللي بلغ. ومن بعد الضغط والأدلة وتجديد التحقيق جاء الاعتراف الصريح على أنه هو اللي قتل فاطمة، وقال في اعترافاته أنه دخل الدار ودار لها أنبوب الغاز في فمها وسرب الغاز لجوفها بعد ما قتلها باش تبان الوفاة على أنها اختناق عرضي. كيفاش رجل أمن متعلم وكيعرف القانون يحاول يتحول المجرم بدم بارد؟ كيفاش استغل ثقة الناس فيه باش يموه الجريمة؟ واشنو كانت الدوافع؟ واش الغيرة ولا الانتقام ولا شي شيء سر خفي آخر؟ النيابة العامة فتحت تحقيق معمق، استعملوا فيه التشريح، تحليل الاتصالات، أدلة جنائية وحتى شهادة المقربين من فاطمة، وتم تأكيد أن الجريمة كانت معتمدة ومخططة، والقاتل حاول يغطيها بطريقة خبيثة. الضحية فاطمة كانت إنسانة مشهود لها بالكفاءة والاحترام والأخلاق، خلت وراءها فراغ كبير، لكن الحقيقة بانت والعدالة خدات خدمتها. القضية مازال ما سالش، والتحقيقات مستمرة لتحديد كل الملابسات ومعرفة إذا ما كان الشخص اللي قتلها عنده شي شركاء ولا شي دوافع أعمق. خلاصة الكلام لازم نفيقوا وندعموا الحق، خصوصا في حالات كيكون فيها المجرم لابس قناع القانون، ولكن الحقيقة ديما كتبان ودم الأبرياء ما كيمشيش هباء منثورا.